بيبي عزيز وغالي. عزيز وغالي، نصائح موجهة لأطفالنا مع الدكتور المنير. مون بيبي عزيز وغالي، نصائح موجهة لأطفالنا مع الدكتور المنير. مون بيبي عزيز وغالي، عزيز وغالي. صباح الخير. صحيح الشخير موجود عند الأطفال، موجود حتى عند الكبار. نجم تكون بصفة عرضية، يعني مدوه مش برشا، خصوصا في حالات الزكام ولا تعب إرهاق، وتنجم تكون مستديمه. وهنا باش تقلق الصغيرات هذوما، باش تقلق الاولياء نتاعهم. علاش؟ على خاطر فما نجم تصير برشا مضاعفات للشخير هذايا. الشخير هو يصير على خاطر فما ضيق في جزء من الجهاز التنفسي كي يتعدى الهواء، وخصوصا في الليل في النوم. من المضاعفات اللي نجموا نشوفوها، خصوصا انه الصغير ماهوش باش يتحصل على الكفايه نتاعو من النوم، على خاطر يتقلب، يبدا مقلق. الصغير ما يرقدش مليح، وهنا في النهار مادامو ما رقدش مليح في الليل يبدا مرهق، تعب ذبي يرقد في النهار، عنده وجيعه في راسه، متعب شويه، ارهاق. وخصوصا الصغيرات تلقاهم ماهمش مركزين في القسم، ينجم ياثر حتى على الاداء نتاعهم في المدرسه والتراجع نتاع التحصيل الدراسي نتاعهم. تلقاهم ساعات متوترين، قله التركيز، ساعات احباط، ساعات يوليو اغريسيف. فما صغيرات يرجع لهم حتى التبول اللا ارادي. ولكن من اكثر المضاعفات نتاع الصغير فما ساعات تصير نوبات نتاع توقف النفس اثناء النوم، خصوصا كنسميهم احنا السندروم دابني دو سومي، يعني يجم يتقصر النفس. وهنا حاله نجم تكون خطيره. الصغيرات هذوما اللي عندهم الشخير المزمن نجم يولي عندهم تاخر في النمو، على خاطر كالشخير باش ياثر على الاسنان، باش ياثر حتى على الشهيه نتاعهم، وحتى نقص في افراز النمو، الهرمون نتاع النمو. الاسباب والعلاج نتاعهم كما قلنا فما الحالات الحاده، وخصوصا هذوك الصغيرات يستبردوا ولا يجيهم الزكام، تلقاه بالسيف يتنفس عنده صعوبه باش يتنفس، تلقاه يسخر، وتلقاه تنقص حتى الشهيه نتاعو. هنا اول حاجه الوقايه من العدوى. ماذا بينا ما نخليوش الصغيرات يباتوا معانا فرد بيه، ماذا بينا ما نقبلوش الصغيرات هذوما، نبعدوا عليهم، وديما نغسلوا يدينا كي نمسوا الصغيرات، وخصوصا في الفتره هذه وين تكثر الفيروسات. والعلاج هو بالخصوص التنظيف نتاع الانف بالمحلول الفيزيولوجي اكثر من مره في النهار. فما الصغيرات اللي عملت ليديهم ولا ساقيهم اللي متعرضين للتدخين السلبي، تلقاه البو يتكيف، عزيزه يتكيف، يقول لك انا نتكيف البرة، ولكن ما يعرفش انه كي يدخل يجم يكون موجود تدخين سلبي. وهالتدخين السلبي يعمل كل حساسيه للصغير ويخليه يشخر، وتنجم الحاله تولي مزمنه. فما حالات نتاع العيوب الخلقيه، يعني تولد صغير عنده ربما بعض العيوب في الجهاز الانفي ولا التنفسي، لساعات تطلب حتى تدخل جراحي. كما اعوجاج الحاجز الانفي يجم يكون خلقي زاده، وينجم يكون نتيجه اصابه ولا حادث هكاك، حادث مرور او غيره. وهنا بعض الحالات كي تبدا تقلق الشخير نتاع الصغير هذايا، وخوفا من المضاعفات ساعات نقوموا حتى بتدخل جراحي. لما نقولوا عنده اللحمات كالفيجيتاسيون ادينويد اللي موجودين خصوصا خلف الانف، كاللحمات تخلي الصغير عنده صعوبه في التنفس، وساعات حتى اختناق، وتلقاه يتنفس بفمه، تلقاه يشخر دائما حتى في النهار. هنا باش تنقص حتى الشهيه نتاعو، والصغير يبدا مقلق برشا. نجم وهو بصفه عامه التشخيص سريري كلينيكي اكثر منه، ساعات نعملوا بعض الصور باش نلقاو هكا ليبرتروفي دي فيجيتاسيون، معناها هذاك انتفاخ اللحيمات اللي موجوده خلف الانف. وهنا خوفا من المضاعفات ونبعدوا على الاعراض المزعجه، ماذا بينا في عمر معين نحيوك اللحمات، خاطر تنجم تاثر حتى قلنا على التنفس، على قله الشهيه، وخصوصا زاده النطق والاسنان نتاع صغير نجم تتقلق زاده من فرط الشخير. فما زاده حالات نتاع التهابات الجيوب الانفيه كنا تعرضنا لهم في السابق، نجم التهاب نتاع الجيوب الانفيه الغرباليه عند الصغيرات، ولا خصوصا الصغيرات اللي اكبر نجم تكون التهابات في الجيوب الوجهيه ولا الفكيه. وهنا فما ساعات صعوبه في التنفس، الاوجاع في محيط الانف، وساعات نجم تاثر حتى العين نتاعهم، وتنجم تطلع الحراره فوق 39. وهنا يلزم تدخل سريع بالطبع، مضادات الاحتقان والا مضادات حيويه، مع خصوصا تجنب الرجوع للالتهابات هذه. فما زاد حالات نتاع التضخم اللوز اللي عنده ليزاميغدال كبار، نقولوا عنده اللحمات في جراجمو. هنا نجم اللحمات هذه خصوصا كي تتكرر تتنفخ بالكدا، تسبب في ارتفاع الحراره بالطبع، وصعوبه في البلع، وتنجم حتى الولسيسات تتنفخ، وتولي عنده صعوبه في التنفس والشخير. والحالات هذه تنجم تكون اسباب فيروسيه
هي كيما تنجم تكون بكتيريا في الحالات هذه تصدرها كالبكتيريا نتاع ستريبتوكوك اللي نجم اذا كان ما تعالجتش الحاله في وقته تنجم تجعل له مضاعفات كالحمى الروماتيزميه، وتنجم تكون فما اصابه في المفاصل الكبيره خصوصا، وتنجم توصل حتى لصمامات القلب، الا التهاب حتى كليتين كالالتهاب الحاد، تنجم تجي زاد التهابات الاذن الوسطى اللي تكرر وتنجم تاثر حتى على السمع. هذاك علاش ماذا بينا ما نستعملوش الدويات وحدنا، وكل فما التهابات في اللوز ماذا بينا ما عادش نستعملوا المضادات الحيويه غير مشروعة الطبيب، خاطر تنجم تتسبب في مضاعفات خصوصا اذا كان الحاله تنجم تكون فيروسيه وما يلزمهاش مضاد حيوي، ولكن كي يلزم المضاد حيوي هنا الطبيب باش يعطيه بالجرعه الكافيه وبالدواء المناسب باش نبعدوا خصوصا على المضاعفات اللي قاعدين نشوفوا فيها بكثره. ثم حالات نتاع زاد حساسيه الانف كالصغيرات اللي عندهم نسميهم احنا رينيتا اليرجيك، تلقى عنده افرازات انفيه صفه عامه ماهيش مقايح شفافه، تلقاه يحك خشمه صغير، هذه صفه مستمره. ساعات عنده حتى انسداد الانف الشخير اللي نجم يقلقوا. صفه عامه لهنا نسالوا العائله، تلقى حالات تحسسيه في عند العائله، حالات نتاع تحساسيه الانف ولا حتى الاجزاء الاخرى كما الجهاز التنفسي او الجلدي او العينين، ولا حتى عند الصغير ينجم يكون زاد يكون عنده تحسس في اماكن اخرى كالاكزيما، تحسس جلدي، والا حتى الربو. هنا الاسباب نعرفوها بالخصوصا نجم كالتحسس من الغبار ولا من حبات طلع البولان ولا من الوبر نتاع بعض الحيوانات او غيره من المحاذات كما هذاك لي شامبينيون وغيره من المحاذات. وما ننساوش ديما التدخين انا تكلمت عليه، ولكن زاد هو من المؤرجات والمحددات. زاد ننصحوا في بعض الحالات بالوقايه طبعا نبعدوا على المؤرجات، نعملوا بعض الادويه ضد الاحتقان وضد الحساسيه طريق جرعات نشربوهم ولا بعض الاقراص، والا في بعض الحالات نستعملوا كالتشجيع باش تحسن الحاله نتاع الصغير. فما سبب نكمل به هذيك زياده في الوزن كلي زونفون اوبيز اللي عندهم البدانه والسمنه، نردوا بالنا خاطر الصغيرات هذوما نجم يكون عندهم شخير دائم ومستديم. وهنا اول حاجه للعلاج هو النصيحه بالتتبع نظام غذائي طبيعي ومنظم باش ما نعطيوش اكثر من اللازم، وهنا نبعدوا على التنويش وعلى الاكلات السريعه وخصوصا المشروبات الغازيه وغيرها من المشروبات الصناعيه، وناخذ كل ما هو طبيعي، وماذا بينا يقوم الصغير نتاعنا ببعض الانشطه الرياضيه. هذا واش حبيت نقول على الصغير على الاسباب نتاعو العلاجات، ونكمل بكلمتين على الوقايه. دونك بربي نعاود ناكد على الصغير ماذا بينا كالرضع يرضعوا الحليب الام ويبعدوا على كالرضعات الاصطناعيه خاصه ما ياخذوا بها، وهنا باش يكبروا كاللحمان باش يكسروا من الجراثيم. وهنا زاد حاجه اخرى ماذا بينا صغير بيبي من اللي عمره شهرين نولفوه بيت مهوأة، بعيد عليه التدخين وبعيد عليه الناس، ونبعدوا على التخبير نتاع الصغيرات هذوما على خاطر ما عندهمش مناعه. حاجات اخرين كدنا على الوزن ونردوا بالنا، لازم حميه صحيه ومتوازنه. زاد كيف التدخين السلبي نبعدوا عليه، وديما نحرصوا على النظافه نتاع الانف والحلق نتاع الصغيرات، وكل ما فما مرض ماذا بينا نداويو الاسباب هذوما الكل هكاك صغيراتنا يبقاو